السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. كيف نتوما خوتي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. من بعد واحد الغيبة طويلة جيت نشارك معكم هاد الخدمة الطرز على الرباطي على الحصيرة الرنده بالصقلي او الصم. كتجي ما شاء الله، كتجي رائعة بزاف، كتجي في الطوق، كتجي غزاله كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. بالنسبة للطوق من تحت كنبدا بغرزه، كنبقى ملي كنجي ننقز كنعمل نتينا طالعه ونتينا كتزيدي. مثلا دابا عملتي وحده كتزيدي كتعملي جوج، عاود كتعملي ثلاثة، عاود كتعملي نتينا طالعه حتى كتحصلي على شكل مثلث كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. عندي بالنسبة لكل مثلث 7 ديال العوينات باش كيجي على الشكل ديالو هكذاك. هاد الخدمة هادي راه كتجي رائعة في الطوق كما قلت لكم، يا بالحرير نفس اللون ديالو، يا بالصقلي او الصم كما كنسميوه. بالنسبة ل هاد الخدمة ديال الراندر على جوج شعرات، هنايا غنحسب معاكم. هنايا عملت جوج كيف ما شفتوا معايا، جوج غرزات من هنا لهنايا. هنا دابا غنعمل 3. دائما كنخليو وحده بين فين نعملو الابره، ما بيناتهم كتبقى واحد الغرزه. بالنسبة لهاد الزواق هذا راه ساهل، ها نتوما كتشوفوا معايا كيجي على هاد الشكل هذا. انا قلت لكم كنبداو بجوج غرزات، كنعملو موراها 3، كنعملو 4، كنعملو 5، كنعملو 6، كنعملو 7، حتى كنحصلوا على الشكل ديال المثلث او شكل هرم. عادك بامكاننا اننا نوصلوا 7 صافي كنبداو واحد اخر جديد. هذه بالنسبة لديك المثلث ديال الطوق من تحت. بالنسبة للجناب كيجي الشكل ديالو مختلف على هكذا، كيجيو ما شاء الله، كتجي خدمة رائعة. بالنسبة للصقلي كيجي عاطل يعني اكثر من الحرير، كيجي غزال. هانتوما كتشوفوا معايا خدمة ساهله بزاف، اللي بغى يتعلمها راها ساهله. ايا دخلوا غير اليوتيوب تعملوا الطرز الرباطي على حصيره الرنده طلع لكم. هنا في الجناب ديك المثلث او الهرم غنعملو هكذا على هذا الشكل هذا صافي. عاود كنبدا ب7 الغرزات. هنايا العكس، في تحت كنا كنعملو غرزه وكنسالي ب7، هنايا غنبدا ب7 الغرزات غنسالي بغرزه وحده. كيجي الصراحة الله ساهل ودغيا كيدخل من الراس، ماشي شي حاجة صعيبة. انا هادشي هذا بالنسبة للطرز ما علمولي حتى شي واحد، تعلمته غير من التليفون راسي صافي. اللي بغات تصنع تعلم راه غادي تجيها ساهله، اليوتيوب راه كيوري كلشي الصراحة، والخدمة على الراس ماشي عيب. اللي قادرة انها تعمل شي حرفه لراسها كيف ما كانت تعملها. بالنسبة للزمان راه صعب بزاف، مبقاش يتكلي على راجل ولا على، ضروري خص المراة تكون خدامه. والله الخدمة المراة ماشي انها تخدم واخا غير من الدار ديالها، غير من الدار ديالها تخدم تعاون راسها. راه ماشي بالضرورة اننا نخدمو في شركات ولا معامل او بزينات، لا، انسان ضروري والله. بالنسبة للمراة ضروري تتعلم شي صنعه. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا كنحسب 7 الغرزات، 7 الغرزات على هاد الطريقة هادي. نفس الخدمة عملتها في تحت في الاول ديال الطوق، غير هو كنبداو بجوج وكنساليو ب7. هنايا في الجناب ديال الطوق كنبداو 7 وكنساليو بوحده. هادشي اللي كاين على هاد الشكل هذا. كطلع الخدمة ديالي راه كطلع ساهله. بالنسبة لهاد الزواق هذا ما يديش معاكم الا جلستوا عليه للطوق حتى نص النهار، نص النهار كامل ما يديش معاكم. على حسب ساهل شنو هذاك السقا اللي كيعذب شتيتو في الخدمة ديالو وصافي، ماشي بحال الحرير كيجي صعيب، عفوا السقا اللي بحال الحرير كيجي ساهل بزاف. هانتوما كتشوفوا معايا. دابا جهة اخرى نفس الخدمة بها غادا نخدم جهة اخرى، نفس الطريقة اللي خدمت بها غنخدم بها. داك العويجاج اللي كتشوفوه هذاك ما تديوش عليه، هذاك راه غير المرمى ما عنديش معاوضة مزيان وصافي. اللي يتبلانشا نديه للمصبنه راه نشارك معكم ان شاء الله يا ربي وتشوفوها كيف جات. صافي غادا نستمر بهذا الشكل حتى نسالي الطوق ديالي كامل. كيف ما قلت لكم ضروري المراة تعلم واحد الصنيعه اللي تفيدها في الحياة ديالها، راه الحياة كلشي كيتقلب والله. ما تعولي لا على مثلا خاك ولا على راجلك ولا على باك، حنا في الدنيا ما عرفناش شكون السابق والله. الانسان ماشي تا من بعد عاد يتكرفص ولا، الحمد لله الانسان يتعلم واحد الصنيعه اللي تنفعو وخا غير من الدار ديالو هكذا، شي صنيعه حلويات، راندا، طرز، نبات، بزاف الحوايج كاينين تقدر تعملهم غير من الدار ديالك، تستافد تفيدي راسك نتيايا وتستافدي من داكشي هذاك. راه كيف ما قلت لكم والله الدنيا صعابت بزاف. هانتوما حتى هاد الجهة هادي غنطلعها نفس الخدمة ونفس الحساب. بالنسبة لديك السنينات راه كيجيو مقابلين، كيجيو مقابلين مع بعضياتهم. هنايا هذا الكم كيف ما كتشوفوا نفس الخدمة نفس الزواقه جات على هذا الشكل هذا، جات ديك مثلث قبلت مثلث وبقى بحال مربع في الوسط، حتى هو كيجي مزيون بزاف. هانتوما كتشوفوا غنستمر هكذا حتى نسالي الخدمة. انا كنخدم وانا كنحسب، كنخدم وكنحسب باش ما يجينيش ديك المثلث عواج ولا شي حاجة، حيت ما فيا ما يفسخ. ضروري نحسب، ضروري يقولوا لي من الحساب، راه عندها كامل حساب. لا بالنسبة للدرس هاد ديالها اي حاجة خصك تحسبيها، لا بالنسبة للطوق اي خدمة الراندا بغيتي تعملها خصك تحسبيها باش ما تجي شي غلطه. حتى انا كما شفتوا معايا حسبت 6 ديال العوينات، 7 عفوا. غادا نعمل اليبره عادك غادا نخدم. والله يوفق كل واحد والله يعطي كل واحد قد نيته وكل ما كيتمناه اي مسلم الله يرزقه به. هادشي ما كاين. والله يرحم جميع موتانا المسلمين فين ما كانوا، ويشافي كل مريض ويعطي كل واحد اللي كيتمنى. هانتوما غبت عليكم واحد الفترة وجيتكم بهذا الفيديو ويعلم الله متى تشوفوني ان شاء الله يا ربي. نتمنى ما نزيدش نغيب اكثر من هكذا، راه وليت كسوله بزاف. فين هما اليدين اللي عيزو يصوروا؟ انا خدامه ولكن باش نهز ونصور والو، مبقاتش عندي ديك. حفزوني شتيتو. كنتمنى ما تنساونيش من like و commentaire، واللي دخل عندي جديد مرحبا به والف مرحبا، واللي قديم الدار دارو ما شكرا لكم بزاف والله. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم و هادشي اللي كاين. نتمنى لي وليكم ولجميع المسلمين كل خير ان شاء الله يا ربي. هانتوما كتشوفوا معايا الشكل الاخير ديال الكميمات والطوق كيف كيجي على هذا الشكل. باقي ما ساليتاشي، باقي ما ديتها لا المصبانه لا والو، باقي كتشوفوا معايا باقا ما تسالتش. ان شاء الله الا كتاب نشارك معكم الدريس اللي غنعمل ليها، واستناوني الفيديو المقبل. السلام عليكم.